السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم جواد من هذه القناة. فيديو اليوم بنرسم أرنب بس مو بالمسطرة، بنرسمه ببرنامج الاستريتور. رسمت كذا حيوان برنامج الاستريتور من قبل، له زرافة وثعلب وكذا حيوان رسمتهم بهذه الطريقة فعجبتني واجد. فاليوم دور الأرنب، نشوف وش النتيجة مع بعض. واعطوني رأيكم في البانر وصورة العرض ومقدمة الفيديو الجديدة، كل شي صار باللون الأحمر. اعطوني رأيكم إذا عجبكم علشان نواصل عليه، وإذا ما عجبكم بنرجع حق اللون الأخضر. وبحط لكم الفيديوهات اللي تكلمت عنهم في علامة التعجب، اللي حاب يشوفهم أو ما شافهم يقدر يروح يشوفهم ويحط لنا تعليق حلو. وبحط لكم بعد تعليقات من الفيديوهات اللي راحت علشان أحس بتشجيعكم ويكون جزء من الفيديو، ومنها أعبر لكم عن شكري إن هذا الشيء كبير بالنسبة لي، حتى لو كان تعليق بسيط يشجعني واجد. وفي نهاية الفيديو لا تنسون تحطون لنا كومنت يشجعنا، وتحطون لنا لايك يحفزنا، وتشتركون في القناة. وصلنا 75% من المشاهدين للحين مو مشتركين، فلا تبخلون علينا بالاشتراك، ونشوفكم في مقطع ثاني.